فيقول ما يقول حتى يقول المهم زينب باكها شوق البنات، مقابله مصلايتي وتبكيلي، تكتب اسمي على الرمل وتشربه ماي وتشتهي. المهم زينب باكها شوق البنات، مقابله مصلايتي وتبكيلي، تكتب اسمي على الرمل وتشربه ماي وتشتهي، تقمطني وتناغيلي، بس شسوي؟ هي جربه، هي جربه، وكم سهم طالب مراد معذب وفدوى النهر. هي جربه وكم سهم طالب مراد معذب وفدوى النهر يغديلي. يمه يمه بس انا طحت طيحة كبار، والضوى من يطيح يشوي الغافي. ايه وحق ذاك الضحك من قلت له ها، قال لي زينب تقول لك كافي، وانا هزيت الثقيل وقلت له ليش العركة تحلى بطبة المتعافي؟ قال لي قطعة وجفوفك. اي وحق ذاك الضحك من قلت له ها، قال لي زينب تقول لك كافي، وانا هزيت الثقيل وقلت له ليش العركة تحلى بطبة المتعافي؟ قال لي قطعة وجفوفك، قطعة وجفوفك. قلت له لا، سرفنتها من الخيم لشتافي، اعلى غصني اعلى غصني اعلى غصن عشوش تصفر بقت، ما عاش ولو بس شوف الصقر. ياهو القال ياهو القال طقني الشمر، ما عاش اللي يطقني وريحة العباس بيه. امس تمثيل سوينا التشابيه، ردنا الواقع ننقلها بإحساس، جبنا المشرعة وحضرنا الخيام، وحضرنا الدرع والدرقة والطاس، ردنا حسين ما حد حاول يصير، وعلى دار الشمر تتدافع الناس. سوية والمتألق صاحب هذه الأبيات شاعر سيلتحق بالحسين قصيدة مؤبنا لذلك الوجع، أنتم والأستاذ الميساني أحمد الذهبي، فحيوه ببركة محمد وآل محمد. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. عظم الله أجوركم. في البدء بيني وبين الله استأذنت من سيدي ومولاي الإمام العباس عليه السلام، وبعدها استأذنت من جواد الشعر جواد الحمراني، وها أنا أستأذن منكم جميعا للدخول إلى حضرة سيدي ومولاي أبا الفضل العباس في ثلاث لوحات. آخ يا الفرقة وجرحها الماء يطيب، ويا فراقج زينب الماء ينحمل. آخ يا الفرقة وجرحها الماء يطيب، ويا فراقج زينب الماء ينحمل. ما يهمني الموت مقتول أنا جيت، دموع اللي يحبك بالموادع كتل، روح تطلع عن النهر ياهو اللي يقول لا تسمعون الحكي الما ينقبل، روح تطلع غير كون بجسم روح اطيتها زينب قبل وانا طفل. البعض يصور لنا الإمام العباس عليه السلام كأنه إنسان عادي ذهب ليستقي الماء فقتل. هو على الماء ينقتل، قالوها هيك تحكي كل عقلك صدق معقولة هاي؟ هو المربي علي وام البنين يعوف كل شي الخاطر كم قطرة ماي، اكو نجمة من السما تبوس لها قاع تقلها صعد الفوق خل تنزل سماي، انت شايف لك قمر عالجربة مات وقالها انت الغالية ويرخص ضواي، راح اسد اذنه وبعد لا تحكي عيب، وراح اكض عنان غيظ بمستحاي. شنو قيمة مي نهر جرفين طين، جفوف ابو فاضل جروف الدنيا هاي. الدنيا قالت له دخيلك من يزيد، وقال هنتو زينب وضعني بحماي. راح اسولف سالفة بطول الزمان، ويعطش التاريخ وزقي من ضماي. انا شايل جربه بس مو جربه ماي، حاط بيها شوية من منبع وفاي. السهم ما شكها وتبدت مستحيل، انا طشرت الوفا بقمة رضاي. الخوه مالت ودرت تشايتها عين، وكملتها طيتها جفوف ولواي. انا رايح بس شرط، هذا الفرات باكر مدنق يجي ويركض وراي، وكلمة الحق تنحكي ويشهد لي سيف، ومو بظهري مو بوجهي الدنيا تحكيها بقفاي. كنت اخلص الصولة وارجع للخيام، هيبة ظهر الجيش يصوروني جاي. عباس وعليك الدمعة من تطيح، آية بلا وحي مو سهل افسرها، من دون الدمع هالدمعة بيها اسرار، ويطلع سر جديد ايش ما اعرف سرها. دمعة ومن يمر طار العلم والجود، وجفوفك وعينك كنت افجرها، ما تنزل بعد يا مذني عدها اسباب. مصدر قوة ذني تقل واعذرها. شلون ابكي على رايه رفعت راس الدين، وربك بالحشر عالدنيا ينشرها. شلون ابكي على جودك وانت كلك ماي، وبحور الكرم يا دمعة تعبرها. شلون ابكي على كف انقطع بس موجود، والحسه الشماته بكفك اسطرها. شلون ابكي على عين، شلون ابكي على عين الشيعة بيها تشوف، والناس تضدك بيها نخزرها. ما ابكي على ذني، ذن رفعت راس، ذن بول حرب ينتصر خاسرها. بكيتك من وعيت وشفت ماكو اصحاب مثل اصحاب اخوك وتسوى قدرها. بكيتك من نشف صدر امهات اطفال جوعانة وتلوج اطراف ظافرها. بكيتك بالحصار الهد علي بخيول جوعه وفوق صدري يدوس حافرها. بكيتك بالحرب من رجعت مكسور من هجمة وحدت وخان نامرها. بكيتك من شفت طفله على عمها تروح كحل عين بته وبكى ناظرها. بكيتك من نخت راحت لاخوها بعوز وتعذرها اخوها وكسر خاطرها. بكيتك يا ابو فاضل بعد راح ابكيك من يجفون اخوته واخوته كثرها. شكرا جزيلا. الاسم عباس وعجل فرجهم والعن عدوهم، والاسم عباس حلال الشداد، وين ما حلت الشدة وياها حل. اسم ابو حيدر او ما يقال في اذان الرافضة خير العمل، اللقب قطاع انفاس الحروب، بشوفته يبين على الموت الخلل. اسم امه من بعد خير النساء، قلب ما يطين اقول شوية قل. تعرف بين العرب ام البنين، الشرف لو شافها يدنك خجل. جنس صناع الشوارب للرجال، مفصلة من الله عليه. صلوا على محمد وآل محمد على مود استمر. الاسم عباس حلال الشداد، وين ما حلت الشدة وياها حل. اسم ابو حيدر او ما يقال في اذان الرافضة خير العمل، اللقب قطاع انفاس الحروب، بشوفته يبين على الموت الخلل. اسم امه من بعد خير النساء، قلبه ما يطين اقول شوية قل. تعرف بين العرب ام البنين، الخجل لو شافها يدنق خجل. جنس صناع الشوارب للرجال، مفصلة من الله علي كلمة فحل. المهنة خساف الأرض بالأدعياء، الكبرة وصح لا كتب نبرة هبل. اللقب قطاع أنفاس الحروب، بشوفته يبين على الموت الخلل، جنسه صناع الشوارب للرجال مفصلة من الله، جنسه صناع الشوارب للرجال مفصلة من الله علي كلمة فحل. المهنة خساف الأرض بالأدعياء الكبرة وصح لاكت بنبرة هبل. الديانة كافر بملة يزيد وآمن بدين النبي منذ الأزل. الولادة بقلب فاطم بنت رسول، سنة زينب بنت علي بأنواره طل. حالته الزوجية طالق بالثلاث، قال للدنيا مثل ما أبو فعل. الأوصاف عيونه طوله ومحتواه، جنسه صناع الشوارب للرجال مفصلة من الله علي كلمة فحل. المهنة خساف الأرض بالأدعياء الكبرة وصح لاكت بنبرة هبل. الديانة كافر بملة يزيد وآمن بدين النبي منذ الأزل. الولادة بقلب فاطم بنت رسول، سنة زينب بنت علي بأنواره طل. حالته الزوجية طالق بالثلاث، قال للدنيا مثل ما أبوه فعل. الأوصاف عيونه طوله ومحتواه، لون شعره وهامته لا والله بل، حتى لون النبرة وعطور الكلام، جف درعه وهامته وسيفه اليسل. وحتى ما اريد ان اطول بالكلام، تقول حيدر وبعلي ثاني انتقل. كان يسمعها القصيدة اللي تقول طوني مي حتى ذا من العلقمي. صلى على محمد وآل محمد. روح لقلبك. كان يسمعها القصيدة اللي تقول يا بشر وصف لحال ام البنين، يوم قلت لها القمر على القاع طاح، قال ماتت واقفة مو من حكيت، قبل ما قلها ترى العباس راح، قبل ما احكي سكتت ما بيها روح، بس قلبها ما ادري حسيته صاح. ايش صاح؟ ما معلوم، لكن جبرائيل سددانا المنظر اللي قبالي لاح. تخيلت ان الرسول يزيح باب وورا الباب يشوف فاطمة الجراح، تخيلت كل الوجع مسجون كان، وبهذيك اللحظة اطلاق الصراح. ماتت كم مرة وترد للحياة، وانت قيس شافت بذاك الصباح، تعمى والصد للسما يرد لها شوف، اظن شافت شارب العباس لح تختنق. تعمى والصد للسما يرد لها شوف، اظن شافت شارب العباس لاح تختنق حد ما وجهها يترسى موت، وترد تشتم عطر من عباس فاح، تورد من الذكرى لولت له رضيع، وتذبل من الذكرى لرأس على الرماح. قصة العباس ويا ام البنين أكبر من الحرب والحب والسلاح، أكبر من المعركة وقطع الجفوف، أعلى من دخان وأعلام ورياح. قبل ما يولد تعرف أم البنين، بالحلم متلاقي أنفاس الرواح، بآية تخفض لهم قل أم البنين تقول لك العباس أخفض يا جناح. أظل لحظة مولده بنص الأذان من المؤذن نادى حي على الفلاح، أول ملاقى إله ويمه قديم، سر إلهه مو سهل خاطر يباح. عيون عباس تدل أم البنين، شوفها قبل السهم من عدها راح، قبل ما يوصل بشر ما بيها روح، هي والعباس توأم بالرواح. شلون ما تدرش على العباس صار، هو كان يشوفها بكل الصفاح. والله هسه الكربلة من الطب عليه، كان وقف بكربلة استعداد صح، واقف بعد هالقد يعني حيل هواي، ومن دق القلوب ضلوعهم تلعب، لحد البارحة من السابع يخافوا. واقف بعد هالقد يعني حيل هواي، ومن دق القلوب ضلوعهم تلعب، لحد البارحة من السابع يخافوا. لهسه وما لقوا حل لو صدق يغضب، شطبوا بس مواقف صعبة ما يقدرون، مو من السهولة من الزمن تشطب. صلوا وآمنت بالله متفقين، بس قل لي ورا من هالصلاة توجب. دفعوا يا ثمن واشتروا ثوب العار، ودافع واشترى العباس مرضى الرب. شوارب والنعم، بس كلش تمنيت واحد كون لاقع للنهر من طب. ارتووا بس من عطش او خوف او وهواس، ومن كلهن هذن ما قبل يشرب. ركبوا اي، ولكن 4000 فرق ما بين واحد على النهر يركب. دفعوا واشتروا، دفعوا يا ثمن واشتروا ثوب العار، ودافع واشترى العباس مرضى الرب. حاير، درع لابس، شله بي عباس، شو كنا ثقل والاوجب ان ينذب. اي والله السيوف الذوب من تلقاه، ترى العباس حتى من الخصم ينحق. خافا ما اظن. صلوا على محمد وآل محمد. وعجل فرجهم والعن عدوهم. شوارب والنعم، بس كلش تمنيت واحد كون لاقي على النهر من طب. دفعوا يا ثمن واشتروا ثوب العار، ودافع واشترى العباس مرضى الرب. حاير، درع لابس، شله بي عباس، شو كنا ثقل والافضل ان ينذب. اي والله السيوف الذوب من تلقاه، ترى العباس حتى من الخصم ينحب. خافا ما اظن من على الشمس الموت، غيمة تحولت فوق الخيم زينب، انصابت عالرمل بدت جربت الماي. بس المشكلة لليوم ما ينضب، طفت عينه بسهم من يوم احد مضموم، نازل من جبل شاف الربح انسب. غنائم يا وصية من رسول الله، اللي يمشي بالوصية برايهم اذنب. راد لهم جبل بس مستواهم قاع، شلهم بالجبل ظهر الجبل احدب. شوارب والنعم، بس كلش تمنيت واحد كون لاقع للنهر منطب. ارتووا بس من عطش او خوف او هواس، ومن كلهن هذن ما قبل يشرب. ركبوا اي، ولكن 4000 فرق ما بين واحدة على النهر يركب. انصابت عالرمل بدت جربت الماي، بس المشكلة لليوم ما ينضب، طفت عينه بسهم من يوم احد مضموم، نازل من جبل شاف الربح انسب. غنائم يا وصية من رسول الله، اللي يمشي بالوصية برايهم اذنب. راد لهم جبل بس مستواهم قاع، شلهم بالجبل ظهر الجبل احدب. اثقال ووكرن حبا كتف عباس، المصايب ما تحب لشتافهم تتعب. حوار بين ايدين اثنين، بين اليمنى واليسرى. اليمنى تقول انا الزود وانا الحسن والتكبير والسطره، انا اللي اكره كشور السيف، انا من قرابة التقشر، انا الجواي اشوف الروس قبل ما تنوصل تخضع، وانا الجواي اشوف ارواح قبل ما تنشهب تطلع. علم فصلنا على القبضة، انا سم العدا ومرضى، ارد مرتين ما ارضى، انا الطعنه وانا الرضه وانا الطبره. اللي تشهد حروب هواي، اسألوا القنطرة والماي، اسألوا حيدر الكرار، سوت يمنة العباس يوم الكضة العبرة. أنا مو وحدة، أنا هواي، أنا الخيمة تختفياي، أنا الغضب وأنا الراي، أنا يمنة السقاي، أنا التبكي لعين الكون، وأنا الضحكة للفقرة. صح انقطع بس ما أموت، أخضر شجرة مال جفوف، خاطر بلكة تتلحق ولجروح الحسين تروف. صح انقطع بس ما أموت، أخضر شجرة مال جفوف، خاطر بلكة تتلحق ولجروح الحسين تروف. ولو ما أعتقد تقدر تخيط جروحه بس شجرة. سكتت، نطقت اليسرى، أنا اليسرى، أنا الخطرة، أنا الكبرة، أنا عيون السما الحمراء، أنا مغطية الشمس مرات مو مرة، منرفع راية العباس أشوف العسكر بحفرة، وأنا صغيرة أعرف الماي. أنا اليسرى، أنا الخطرة، أنا الكبرة، أنا عيون السما الحمراء، أنا مغطية الشمس مرات مو مرة، منرفع راية العباس أشوف العسكر بحفرة، أبين من بعد طفين، أمر عالريج ما أدري شلون بس مرة، وأنا صغيرة أعرف الماي، عد بخنقته خبرة، منوكر فوق صدر الماي أوقف روجل بصدره، أترس روجة من الخوف ما أخلي ولا قطرة. أنا اليسرى، خضرة راية العباس بس وقت الملاقة اختاض واخنكها، أقلب رايته صفرة، دوروا راية العباس تلقى من العصر كسرة. صح انقطع بس ما أموت، أطق بالطف الف شجرة. سكتت والأمر محتوم، والباري نفذ أمره. وختاما للحوارية تغسلنا دموع حسين، ويجفلنا جفن زينب، وتقدمنا الإله الكون باكر بيت هالزهرة. احنا اليمنى واليسار. سادتي أحبتي، باسمي واسمكم واسم قناة الولاء أتقدم بالشكر الجزيل للصديق والحبيب الإعلامي الرائع منتظر حنون على هذه المبادرة الطيبة، وهي تغطية خاصة لهذا المهرجان. وإن شاء الله قناة الولاء مستمرة كما على اسمها سميت، فهي ولاؤها دائم إن شاء الله للحشد والمقاومة وصوت الإمام الحسين. سادتي أحبة الحضور، باسمكم أنتم أشكر قناة الولاء وكادرها الجميل الذي رفد هذا المهرجان بهذه الإضاءة والابتسامة والتوثيق الرائع. يا حسين، يا حسين.